السلام عليكم إخوتي، كما العادة معكم أخوكم أنس. في الحلقة السابقة أخبرتكم بأننا قمنا بطلب بعض الأكسسوارات والأقفاص الخاصة بالطيور، طيور الحسون، واليوم قد وصلتنا الطلبية وبعد قليل سنكتشف ما الذي يوجد بداخلها. قبل ذلك أود أن أشكركم على تعليقاتكم في الحلقة السابقة، كانت تعليقات تثلج القلب صراحة، وأطلب من الإخوة الذين لم يشاهدوا تلك الحلقة أن يذهبوا لمشاهدتها من خلال الرابط في صندوق الوصف، لأننا قلنا أن هذه الفيديوهات ستكون مرتبطة مع بعض، وحتى يفهم الإخوة سياق هذا الفيديو يجب أن يشاهدوا الفيديو الذي قبله. إذن بعد أن تشاهد الحلقة السابقة، مرحبا بك في هذه الحلقة. كنت قد أخبرتكم بعدد الطيور التي سنشتري، عدد الذكور وعدد الإناث، وأخبرتكم كذلك أننا لن نقوم بشرائها دفعة واحدة. إذن هل سنشتري الذكور أولا أم سنشتري الإناث؟ أنا صراحة إخوتي كنت أرغب في أن أشتري الإناث أولا. أنتم تعرفون الإناث تحتاج إلى مجهود أكبر، تحتاج إلى وقت أطول إلى آخره، لذلك كنت أرغب في أن أشتري الإناث أولا وأترك الذكور لوقت لاحق. لكن إخوتي في بعض الأحيان تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن، لذلك لن نقوم بشراء الإناث أولا. لماذا؟ لأنه إخوتي عندما نرغب في شراء طيور جديدة، طيور حسون جديدة، فإما أن نشتري طيور برية خلوية أو نشتري طيور إنتاج قفص. بالنسبة للطيور البرية ثمنها يكون منخفض أو في متناول الجميع، والفرق أيضا في الثمن بين الذكر والأنثى يكون فرق بسيط، لأن ثمنها أيضا ثمن الاثنين يكون منخفض. لكن بالنسبة للطيور إنتاج القفص الأمر مختلف، وهنا في إسبانيا مختلف أكثر على ما أعتقد، أو على الأقل في المدينة التي أنا فيها. فبالنسبة للإناث، إناث الحسون إنتاج قفص هنا في هذه المدينة ثمنها لنقل $30، وأتكلم بالدولار حتى يفهمني الجميع. $30 ثمن أنثى إنتاج قفص تحمل خاتم بمقاس 2.5. هذا بالنسبة للأنثى. بالنسبة للذكر ثمنه مرتفع أكثر، مرتفع جدا. لماذا؟ لأن أنتم تعرفون هنا في إسبانيا الناس مهتمة أكثر بتحفيظ أو تلقين أو تسميع الذكور، تسميع هذا التغريد، وعملية التلقين أو التسميع هذه تتطلب مجهود وتتطلب وقت طويل جدا. أنتم تعرفون 6 أشهر 6 أشهر 8 أشهر سنة وبضعة أشهر. هذا الأمر شاق نوعا ما وطويل كما رأيتم. لذلك عندما تذهب لشراء ذكر فإنك تشتري الطائر وتشتري معه المجهود والوقت الذي قضاه صاحبه معه، لذلك فالثمن بطبيعة الحال يكون مرتفع. فهنا بالنسبة للذكور إنتاج قفص أقول ذكر بصحة جيدة يحمل خاتم 2.5 فثمنه يكون من $100 فما فوق. هناك ذكور $100، $150، $200 فما فوق. كما تعرفون إخوتي أثمنة ذكور الحسون غير محدودة. لماذا أقص عليكم هذه القصة؟ لأنني أود أن أخبركم بأن الثمن الذي أنوي تخصيصه لشراء هذه الطيور لا يتحمل أن أشتري طيور أو أن أشتري ذكور منتجة في القفص $100 للطائر الواحد. لذلك بالنسبة للذكور حسم أمرها وقررنا إن شاء الله أننا سنشتري ذكور برية خلوية. هذا الأمر سيعجب الكثير من الإخوة، خصوصا الذين تركوا تعليقاتهم في الفيديو السابق وطلبوا مني أن أشتري طيور برية. أعتقد على الأرجح لأنهم سيشترون أيضا طيور برية ويرغبون في أن نذهب مع بعض، أن أشارك معكم الخطوات التي سنقوم بها في ترويض هذه الطيور، في تعويدها على القفص، في تحفيزها على التغريد، وفي تجهيزها إلى آخره. وهذا هو الذي سنقوم به بالفعل إن شاء الله بحول الله في الفيديوهات القادمة. إذن هذا بالنسبة للذكور. بالنسبة للإناث فبما أن ثمن الإناث إنتاج قفص هو لن نقول منخفض لكن مناسب أكثر، فأنا لحد الآن لم أقرر هل سأشتري إناث منتجة في القفص أم سأشتري إناث برية. الذي سيحدد ذلك هو أثمنة السوق، الأيام القليلة القادمة هي التي ستحدد هل سنشتري إناث منتجة في القفص أم إناث برية.
إذا إخوتي سوف نشتري الذكور أولا وسنترك الإناث لاحقا. وبما أننا إخوتي سنشتري الذكور أولا فإننا سنشتريها في أقرب وقت ممكن. لماذا؟ يعني حتى يتسنى لنا الوقت بطبيعة الحال حتى نقوم بترويضها ونقوم بمختلف النشاطات معها. لكن أمر مهم جدا هو أنه يعني بعد أشهر قليلة من الآن سوف تبدأ الطيور في الطبيعة في تكوين أزواج، بعضها سيبدأ في بناء الأعشاش بالفعل، وفي هذا الوقت لا يمكن إخوتي أن نقوم بصيد الطيور أو أن نقوم بشراء طيور برية، أو على الأقل هذا ما أقوم به أنا. لذلك سأقوم بشراء هذه الطيور الآن حالا ولا يجب أن أتأخر. لذلك إخوتي قمت بطلب أقفاص خاصة بهذه الذكور التي سأشتري، وهي الأقفاص التي وصلتنا في هذه الطلبية، وهي الأقفاص المفضلة لدي كما تعرفون إخوتي، يعني الأقفاص الإسبانية البلاستيكية، وهي من نفس المصنع نفس الشركة، لكن فيها حجمين، يعني حجم صغير جدا وحجم أكبر منه بقليل. هذه المرة اشتريت الحجم الأكبر قليلا الذي يحتوي على مجثمين. وحتى لا نطيل الكلام وقد أطلناه بالفعل، دعونا نكتشف ما الذي يوجد في هذه الطلبية. كما ترون إخوتي وصلنا منتجين من نيكتون، الأو والإس، لن نتكلم عنهما في هذا الفيديو، وأعتقد أنني سأخصص لهما فيديو خاص بهما لاحقا. ووصلنا كذلك 4 مشربيات كما ترون، مشربيات زجاجية للأقفاص الأربعة. هذه المشربيات بطبيعة الحال تحتاج إلى خواتم لنتمكن من تعليقها بين أسلاك القفص. وكما ترون هذه الأقفاص يعني مثل التي كانت عندي كما قلت، الفرق الوحيد هو أن هذه أكبر قليلا وتحتوي على مجثمين. أيضا قمت بطلب 4 من الحواجز كما ترون. هذه الحواجز تمنع الطائر من رؤية الآخر، وهذا الأمر مهم جدا في مسألة التجهيز، وسنتكلم عنه لاحقا في الفيديوهات القادمة. وبالمناسبة إخوتي، الأسبوع القادم إن شاء الله سأقوم بشراء أول حسون أو حسونين أو أكثر، لا أعلم العدد بالضبط، سنكتشف ذلك في الحلقة القادمة الجمعة القادمة إن شاء الله بعد الظهر. ألقاكم في الموعد. وبالنسبة لأثمنة هذه المنتجات هي أقل من أثمنتها في المغرب، لكن ليس فرق كبير جدا. سأشارك معكم الأثمنة في الفاكتورة وهي بالأورو بطبيعة الحال، وهناك فرق بين الأورو والدولار، لكن سنعتبرها دولار كما قلنا يعني حتى يفهم الجميع. إذن فالقفص ثمنه 7.95 دولار، الحاجز الذي يحجب الطائر عن رؤية الآخر ثمنه 0.73 دولار،
منتجي نيكتون أحدهما 11 دولار والآخر 8.5 دولار. خاتم المشربية ب0.12 دولار والمشربية ب0.75.